السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ دايرين مع الحراره؟ وصفات اقتصادية مع ريم كتقدم لكم العقدة ديال اللوز. هذا كيلو ديال اللوز، خويت عليه الماء طايب، خليت داك الماء حتى برد فيه، نقيته، غسلته مزيان. داك الماء اللي كيولي كحل فيه، الماء ديالو كيولي كحل، شللته مزيان. ملي نقيتو من داك القشور غسلته عاوتاني، وليت شللته بالزهر، شللته بالزهر، الزهر مزيان شللته به، وبات كيقطر في الكسكاس. درتو في الثلاجة باش ما يطلقش الريحه، حيت دابا راه الحراره. هاد النهار درتو في واحد المنديل ودرتو كيبس، تيبس مزيان، وطحنتو. هانتوما كتشوفوا النتيجه، هانتوما ناشف ماشي فازك، راه معلق تبارك الله. مازال ما درت له حتى حاجة من القوام اللي خصو يندار، مازال ما درت. دابا طحنتو الطحنه الاولى بوحديتو، والطحنه الثانية حتى يبس بالحق، والطحنه الثانية مع 450 غرام ديال السنيده في كيلو ديال اللوز. طحنتو الطحنه الاولى بوحدو، والثانية علقتو مع السنيده 450 غرام ديال السنيده. ها نتوما كتشوفوا. دابا خصني نعجنو مزيان، نزيد نعلقو انا مع السنيده مزيان. ها نتوما كتشوفوا تبارك الله معلق بلا قوام بلا حتى شي حاجة. عاد غنزيدو، ها نتوما دابا الحرارة النهار كله يلا يبس الحراره، يعني باش ما كيجيش فازك في وسط الكعبة، وما كتجيش الكعبة منفوخه، يعني كيكون يابس عليها والكعبة كتبقى واقفة. ها نتوما دابا انا علقتو المرة الثانية مع السنيده، وكنعرقو مزيان السولفريك مزيان، وغنشوف واش محتاج الزهر، واش محتاج الزبده، واش ندير له الزيت. ودرت غير 450 غرام ديال السنيده، حيت دايرة حسابي غنزيد فيه. اللي عنده ال confiture يدير 2 معالق، اللي عنده العسل يدير 2 معالق، اللي عندك ديريه ال nappage، لا باش سمحي مش nappage، الكليكوز حتى هو ديرو الا عندكم. اللي ما عندوش كاع يدير بحالي، درت العسل جبرت ال nappage تسالى، الكليكوز ماشي ال nappage سمحوني. ودرت دابا غندير العسل ان شاء الله. ها نتوما درت غير 450 غرام السنيده. دابا جاني هنايا جاني فازك، نقدر ما نزيدلوش الزهر، غندير غير الزبدة، 2 معالق ديال الزبدة كبار. ها نتوما غندير الزبيده، الزبدة متوفرة، زبدة المائدة. ها نتوما ندخل فيها هاد الزبدة مزيان باش كيجي اللوز هشيش. كاين اللي كيتحجر له في وسط الكعبة، ما كيكونش داير له يمكن الزبدة ولا شي حاجة، ناقص له شي قوام. هذه الزبيده كترطبو، كترطب اللوز، كتجيبو رطب. ها نتوما غادي نعلكم مزيان بهاد الزبيده. ها نتوما دايرة اللوز البلدي، ما كيحتاجش بزاف ديال الزبدة والزيت، يعني جوج معالق راها كافيه. غنعلكم مزيان ها نتوما باش يجي معلك. السر ديال هاد الكعبة هي هاد 2 معالق ديال العسل، او اللي عنده كليكوز. ها نتوما باش معلكه هاد العسيله 2 معالق. ها نتوما 2 معالق ديال العسيله، قلنا 2 معالق ديال الزبدة و2 معالق ديال السكر glacé. هذا هو السر باش كتجي العقدة. ها نتوما 2 معالق السكر glacé كتجي العقدة معلكه. والسنيده درت غير 450 غرام، على حساب غنزيد هاد الحلاوة اللي زدت دابا، زدت السكر glacé وزدت العسل، معلقه ديال الزيت فقط. صافي وغنعلكو مزيان ونرجع معكم. وشحال ما تعلك مزيان، شحال ما تعجن، ما كيبقاش الاثر فيه ديال السكر. واخا معلكه في الماكينة خصها تعجن مزيان بحال العجينة، باش كيطلع الكعبة ولا غريبة ديال اللوز كتطلع العقدة ناجحة 100%. انا الزهر ما زدتوش دابا، صافي اكتفيت هاد الزهر اللي غسلتو به في التالي اللي يبس فيه، عطية واحد المذاق رائع. هادشي خليتكم على خير، ولا يخطيكم عليا، ونهاركم مبارك سعيد.